السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في هذا الفيديو ان شاء الله غنشتغلوا على السوجي نيميرو 4، واحد من لي سوجي اللي عندهم علاقة بلي تيم دو لا بواط ا ميرفي لو رومان اوتوبيوغرافيك d'Ahmed السفريوي. الوغ لو تيم ديال السوجي ديالنا ديال اليوم هو لا سوليداريتي، التضامن. الوغ بغيتكم تركزوا معايا مزيان على هذا السوجي هذا، لانه يقدر يتحط لكم في ليكزامان واحد من المواضيع اللي هي مرشحة انها تحط لكم في ليكزامان، خصوصا انه موضوع الساعة مع هذه الجائحة ديال وباء كورونا. برز هذا المبدأ هذا بقوة في المجتمعات، ماشي غير المجتمع ديالنا وانما باقي المجتمعات، يعني في جميع بقاع العالم هذا المبدأ ديال التضامن برز بقوة في هذه الجائحة هذه. الوغ ركزوا معايا على هذا السوجي عافاكم باش تاخذوا لي زارغومون اللي غينفعوكم ان شاء الله لو جور دو ليكزامان. Alors, sujet ديالنا تيقول êtes-vous pour ou contre la solidarité؟ سؤال مباشر، واش نتا مع ولا ضد التضامن؟ Rédigez un texte argumentatif dans lequel vous développez votre point de vue avec des arguments et des exemples précis. غادي تكتب texte argumentatif ديالك dans lequel نص حجاجي اللي من خلاله غادي تطور développer votre point de vue الرأي ديالك avec des arguments بحجاج et des exemples précis اللي هما أمثلة. alors ندوزو للسوجي ديالنا. السوجي ديالنا هو هذا، خدمناه بالبلان سامبل. alors عندنا لانترودكسيون، هنايا سبقت الرأي الشخصي بيرسونيلمون، سبقت الرأي ديالي الشخصي، عاد غندوزو لي زارغومون هنايا و لا كونكلوزيون. L'introduction عندنا la solidarité est un principe qui doit être présent chez chaque être humain. التضامن هو واحد المبدأ اللي خصو يكون حاضر عند كل إنسان pour négliger les sentiments d'égoïsme، باش أننا نتخلصوا من مشاعر الأنانية et d'arrogance، تكبر أو لا الغرور. alors quelle est l'importance de la solidarité pour créer une communauté cohésive؟ alors شنو هو الدور ديال التضامن باش اننا نخلقوا واحد المجتمع اللي هو متلائم ولا متحد؟ personnellement شخصيا je pense qu'il ne faut pas limiter la solidarité par des conditions ou des occasions. ما خصناش اننا نحدوا هاد التضامن par des conditions، يعني في واحد الظروف ولا واحد الشروط ولا ou des occasions مناسبات، يعني ما خصوش يكون محدود في des conditions ولا des occasions. autrement dit il faut être solitaire avec tout le monde et en toutes circonstances. يعني كنقولوا بعبارة أخرى خصنا نكونوا متضامنين avec tout le monde مع جميع الناس، يعني سواء من الديانة ديالنا أو من ديانات أخرى، من البلد ديالنا أو بلد آخر، et en toutes circonstances في جميع ديال الظروف. d'abord هنايا غنبداو الارغيومون الأول. personne ne peut nier l'importance donnée à la solidarité. حتى واحد ما يمكن ليه ينكر الأهمية اللي معطية للتضامن dans notre religion في الدين ديالنا الإسلامي، qui la considère comme lien de responsabilité vers nos frères et nos sœurs، اللي هو تعتبر هاد لا سوليداريتي كواحد النوع من المسؤولية تجاه الإخوة ديالنا والأخوات اللي في سدادام أبناء آدم. en outre من واحد الجانب آخر par solidarité les personnes peuvent résoudre leurs problèmes ensemble. بهذا التضامن هذا يمكن للناس يعالجوا المشاكل ديالهم جماعة et peuvent aussi partager les bonnes et les mauvaises moments، أنهم يمكن لهم يتشاركوا الوقيتات الزوينين والصعاب أو لا اللي فيهم مشاكل en se considérant comme une seule famille، يعني نعتبروا بعضياتنا عائلة وحدة. prenons par exemple le cas de la perte de زينب. ناخذ كمثال الحالة ديال الاختفاء ديال زينب.
فاش تودرت زينب الام ديالها في لو رومون دو لا بواط ا ميرفي. دون لو رومون لا بواط ا ميرفي لاحمد السفريوي. كون تو لو موند لا شيرشي، جميع الجيران ديالها يعني الناس كاملين اللي محيطين بهم بقاو تيقلبوا معاهم على زينب avec sa famille، تيقلبوا مع العائله ديالها عليها. C'est un exemple qui assure la présence de la solidarité. هو واحد المثال اللي كيأكد لينا هاد الحضور ديال التضامن entre les voisins بين الجيران. Enfin هنا وصلنا للارغيومون الاخر. Enfin je pense que la solidarité sociale n'a que des avantages. هنايا كنظن بان التضامن الاجتماعي كله ايجابيات. Ici je commence à les citer, je ne vais pas conclure. وإلا بديت كنعد هاد الايجابيات ديالو ولا بديت تنحصيهم ما غاديش نختم الموضوع ديالي. Donc à part الزكاة et الصدقة، يعني بخلاف الزكاة والصدقة، la solidarité n'a pas toujours le sens financier. التضامن ماشي ديما عنده هاد المعنى المادي. On peut donc être solidaire par nos sentiments. يمكن لينا نكونوا متضامنين بالمشاعر ديالنا، nos sensations، الأحاسيس ديالنا. Et on peut être aussi solidaire par notre sang. يمكن لينا نتضامنوا أيضا بالدم ديالنا، يعني نتبرعوا بالدم ديالنا. هنايا وصلنا لا conclusion. En guise de conclusion, il est essentiel de céder كخاتمة. من المهم جدا أننا نتعاونوا مع بعضياتنا entre les gens، بين الناس يكون هذا التعاون هذا pour construire une société solidaire، باش أننا نبنيو واحد المجتمع اللي هو متضامن. الوغ بهذا كنكون وصلنا لنهاية ديال السوجي ديالنا. اللي عنده شي تساؤل مرحبا بالتساؤلات ديالكم، خليوهم ليا في لي كومونتير. كنشكركم على حسن المتابعة. et merci pour votre attention et à la prochaine vidéo ان شاء الله. au revoir.